السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي الحلوين، ازيكم عاملين ايه؟ معلش على التأخير، بس النهاردة هنعمل فيديو كلنا محتاجين. والحاجة ديت هي طريقة تصليح السلايم. طبعا في ناس كتير السلايم بتاعها بايظ، فتابعوا الفيديو لغاية الآخر علشان تعرفوا ايه هي الطرق لتصليح السلايم. أي نوع من السلايم، حتى لو السلايم الجاهز اللي بنشتريه من بره. بس قبل ما نبدأ فكركم بالاشتراك وتفعيل زر الجرس علشان أول ما ننزل فيديو جديد يوصلكم الإشعار على طول. ويلا بينا عشان نبدأ. أول حاجة هنعمل المكون السحري أو المسحوق السحري اللي هيخلي لنا السليمات كلها تنجح. ممكن تستبدلوه بالدينكور عادي. أول حاجة معايا ربع كوباية مية وشوية رابسو مسحوق غسيل اوتوماتيك، اي نوع ينفع ينفع اريال وينفع اوكسي، ينفع اي حاجة. وعندنا ملح. دلوقتي هنجيب معلقة ملح ونحطها على ربع كوباية المية دي، وبعدين هنحط حوالي معلقة رابسو اهو، وهنبدأ ان احنا هنقلبهم كويس قوي لحد ما يدونا الرغوة اللي على الوش اللي انتوا شايفينها دي. يعني مش رغوة جامدة يعني، بس عادي. وهنخليها على جنب. اول نوع معانا من السلايم هنشوف كده هو عامل ازاي. انا عاملاه مع بداية المدارس، كان تقريبا من حوالي شهر. طبعا بصوا عامل ازاي، عامل اكنه غيره تاني ومبقاش سلايم خالص. بصوا احنا هنشوف الحالة دلوقتي. معايا المكون السحري اللي احنا عملناه، بس الاول هنفضي المعلقة منه كده كويس قوي، وبعدين هنبدأ نقلبه كده. ممكن نمسك معاه شوية عشان بس حتى شوية من المكون اهو سايل عليه. في ناس طبعا يبقى في نوع تاني من السلايم هنشوف برضو، في ناس كتير بتسأل عن الموقف ده. هنبدأ نحط شوية صغننين خالص كده، وهنشوف لو حوا يبقى السلايم هينجح، هيرجع زي الأول. بصوا في حتة مسكت اهي. وممكن تستبدلوا المسحوق السحري دوت بالدينكور. لو ما عندكمش دينكور ممكن تعملوه، والرص موجود في أي بيت أو مسحوق الغسيل يعني. هنضرب كويس قوي. انا هضيف شوية تاني اهو. بدأ يبقى معايا سلايم من الأول. بدأ كويس. أنا هسرع لكم الفيديو شوية. يا جماعة بدأ يمسك شوية. مترموش يضايق، ممكن تحطوه في أي حاجة وتخلوه الأي سلايم تعمل. هفضل أنا أضيف شوية بشوية كده مع التقليب المستمر، بس عشان الفيديو ما يطولش عليكم ونلحق نشوف ايه هو النوع التاني. انا هفضل اعمل كده وارجع لكم نشوف النتيجة مع بعض. بعد التقليب الطويل في السلايم بتاعنا اخيرا اتكون معايا، هو بقى حتة واحدة. هبدأ ان انا امسكه بايدي عادي اهو، بس انا هحط في ايدينا شوية المحافظ بتاعنا يعني اهو. انا هشيل الحتة دي ضمانها طبعا كله، بس مش دلوقتي، هشيل الحتة بس عشان اوريكم ان هو بقى حلو. اول حاجة بنيجي هنا كده نجيب شوية محفز بايدينا نحطه عليه. بصوا بيبقى عامل معاكم بالشكل ده. طبعا لو هو قعد يعني شهر السلام اللي بره ما يعملوش. فاقول لكم برضو لو السلام اللي بره باظت تعملوا فيه.
نعجن كويس قوي كده. بيبقى حلو السلايم معانا. ويطرقع ويرجع زي اهو. كده اول نوع من السلايم خلص معانا. ده السلم اللي احنا كنا عاملينه مع بعض. هو اتدلق عليه شوية بصوت من المية اهو، بس هو يعني فهو بدأ يبقى ملزق شوية. بصوا اهو، بيلزق في الايد كده